ضلعي. بس ذني ما افلش. عاشت ايدك ضلعي. حياتي. قواك الله. يلا هلا. شنو عمي فن هذا؟ والله جاي تتفنن. بس الوقت طايح حظه ها. على هذا دوحي، خلي يشوف سيد علي، خلي يشوف سيد احمد. يقولون مو خلفه، لا عمل له خلفه ونص. والله العظيم. وعلي يتعلم بيت حسين. يتعلم. لا عمي شنو خلفه؟ شنو يتعلم؟ لا صدق. مالاتك افلش شنو مالات دوح ما افلش. مو هذا شغله؟ شغل من هذا ابوي؟ شغل دوحي. لا صدق. اهلف اهلف. قواك الله ضلع، والله عاشت ايدك. وعلى خل يشوفون المضغوطين. بالنسبة للمضغوطين يقول لهم هذا كرور الذهبي. ابن.